السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زميلتكم أمل أبو الرب من الفريق العلمي. بهذا الفيديو رح أشرح عن جزء بسيط من الكارديوفاسكولار سيستم، وبالأخص عن البلاد فيسلز. هلا عنا اللارجست فيسلز اللي موجودة بالجسم كلها بتكون موجودة بالثوراسيك كافيتي. زي شو هدول اللارجست فيسلز؟ زي الايورتا، زي البلمونري ارتريز، الفينا كافا والبلمونري فينز. هلا كتير بنسمع انه التروما على الثوراسيك وول، أي ضربة على الثوراسيك وول سواء كانت ستاب، كانت بولت، أي إشي كتير خطيرة. طيب ليه؟ لأنها بتأدي احتمال إنها تأدي للديسربشن of these vessels، بإمكانها إنها تمزقهم، وبالتالي حيصير عندنا هيموريج، نزيف اللي حيؤدي للموت. هلا في عنا شريان بنقل لنا الدم المؤكسد من القلب لباقي الخلايا وأنسجة الجسم. هذا الشريان شو اسمه؟ اللي هو الأيورتا. هو بيسموه المين arterial trunk. هو ايش؟ المين arterial trunk اللي حينقل لك حينقل الاكسجينيتد blood من ال left ventricle of the heart to the tissue of the body. المين arterial trunk اللي هو الأيورتا. وبيقسموا الأيورتا لأربع أقسام. ليش؟ حتى إنه for purposes of description. إيش هم هيدول الأربع أقسام؟ عندنا الأسندنج أيورتا، عندنا الأرش of the aorta، descending thoracic aorta، وآخر واحد اللي هو الأبدومينال أيورتا. ورح نفصلهم كلياتهم سواء كان بهذا الفيديو أو الفيديوهات القادمة. بهاي الصورة في عنا صورة القلب، أوكي؟ هذا القلب، هذا الديافرام، في عنا هون هذا الأيورتا. بهاي الصورة هذا اللي هون، أوكي، إيش بيسموه؟ بنسميه الأسندنج أيورتا. وبعدين رح يكمل عنا الأرش أوف أيورتا، وبعد الأرش أوف أيورتا رح يكمل لنا معانا الديسندنج ثوراسيك أيورتا. طبعا من ورا القلب، هون مش واضح بالصورة. رح يكمل لعند الديافرام. بعد الديافرام رح يكمل معانا نفسه، لكن بصير اسمه abdominal artery تحته مباشرة. يعني في عنا فتحة رح تمرق لنا إياه لهذا الارتري. بعدين بنغير اسمه من descending thoracic aorta ونصير نسميه الابدومينال aorta. يعني من هون هذا من وراء القلب، هاي الصورة، اوكي، رح ينزل عنا descending thoracic aorta. في عنا هاد اللي هو superior vena cava. هاي هون واضح بالصورتين واضح. هاي superior vena cava، وعنا inferior vena cava. وفي عنا هون البلمونري ترانك. هذا هو البلمونري ترانك، بينقسم لقسمين، اللي هو عندك الليفت بلمونري ترانك، left pulmonary artery والرايت pulmonary artery. وهذا الارتري بيروح لللنجز، بيصير في هناك الجازيز اكسشينج، بيطلع السي او 2، بياخد الاو 2 وبيرجعه للقلب، وبيرد يصب وين؟ بالليفت اتريوم. في عنا 4 veins اللي هي 4 pulmonary veins، تنتين left وتنتين right، وبيصبوا بالليفت اتريوم. هلا عنا الاسندنج ايورتا، بقولك انه هو بيكون ضمن البيريكارديال ساك. احنا بنعرف انه البيريكارديال ساك هو عبارة عن فايبروسيرس بيريكارديوم، فايبروسيرس ساك، اوكي. هلا السيرس بيريكارديوم بتكون من 2 layers اللي هي البارايتال والفيسرال. الاسندنج ايورتا هو يقع ضمن البيريكارديال ساك، وبحيط فيه الفيسرال لاير من السيرس بيريكارديوم. هلا هدول بيحيطوا مش بس الاسندنج ايورتا، البلمونري ترانك ان كمان شيث. وهون بالصورة اللي قبل كان كتير واضح. هي عنا البيريكارديوم ساك اللي هو شكله زي الكيس عم بيغلف القلب، وهي هون كمان بيغطي الاسندنج ايورتا وبيغطي البلمونري ترانك. تمام. هلا الاوريجين اوف ascending aorta اللي هو من الايورتيك orifice at the base of the left ventricle. الليفت ventricle ما بدنا نحفظ، احنا بكل اشي بدنا نكون فاهمينه. طب ليش الليفت ventricle؟ هلا احنا بنعرف انه الرايت part of the
heart بيكون في الدم الغير مؤكسد الدي oxygenated blood اللي بعدين رح يروح لوين؟ رح يروح لللونز وبعدين رح يرجع لنا الدم المؤكسد ويرد يصب بالليفت part of the heart. رح يصب وين؟ اتفقنا انه رح يصب بالليفت اتريوم. بعدين الليفت اتريوم رح يصير له contraction ورح ينزل الدم للليفت ventricle. من الليفت ventricle بده يروح الدم المؤكسد اللي هو الاكسجينيتد blood رح يروح لباقي انسجة الجسم عن طريق الايورتا. معناته الاسندنج ايورتا من وين بده يطلع؟ من البيس اوف ذا ليفت ventricle. هلا الاسندنج ايورتا moving superiorly من اسمه ascending معناته superiorly slightly forward and to the right شوية هيك بيمشي يعني شوية بيكون لقدام ولليمين بيميل شوية بشي كتير بسيط. بعدين الاسندنج ايورتا بيكمل لعند الليفل of the second right costal cartilage. second right costal cartilage اللي هي بتكون نفس مستوى تقريبا نفس مستوى السترنال angle اللي هي احنا بنعرف انه السترنال angle بتكون على الليفل of the lower border of T4 vertebra. فهون يعني لما يوصل الاسندنج ايورتا لهذا المستوى معناته بعديها رح يتغير اسمه من ascending aorta للarch of aorta. يعني بمجرد ما انه يدخل بهذا المستوى بيدخل على superior mediastinum اول ما يدخل هناك ببطل اسمه ascending. شو بصير اسمه؟ بصير اسمه اللي هو الarch of aorta. هلا عندنا branches of aorta. هلا في عندنا 3 branches. أول واحد رح نحكي عنه اللي هو بيكون أكبر واحد. شو اسمه؟ البريكيوسيفاليك. بريكيوسيفاليك ترانك. ليش اسمه بريكيوسيفاليك؟ بريكيو من بريكيال نربطها بريكيال. البريكيال شو هي؟ هي الأبر آرم. فالبريكيو من الأبر آرم معناته رح يتفرع ويروح يغذي لنا الأبر آرم. والسيفالك رأسي يعني سيفالك اللي هي الهيد والنك معناته برضه رح يغذي لنا الهيد والنك. ترانك ليه؟ لأنه رح يتفرع لتو برانشز كمان. هلا حكينا إذن إنه هو أكبر برانش اللي هو عندك اللي هو البريكيوسيفاليك ترانك. وبعد هلا at its point of origin behind the manubrium sternum يعني هو بيكون مكان ما بيتفرع هذا مكان ما بيطلع مباشرة ورا المانيوبريم سترنم بيكون slightly anterior to the other 2 branches. يعني بتحسوهم انه هو بيجي شوية قدام البرانشز الثانية تاعت الارش of aorta. هلا it ascends slightly posteriorly and to the right. هو نفسه هذا البريكيوسيفاليك ترانك it ascends slightly posteriorly and to the right. وعلى مستوى upper edge of the right sternoclavicular joint. شو هي sternoclavicular joint؟ احنا بنتذكر انه هي كانت عبارة عن الجوينت اللي بتربط لنا السترنم مع الكلافيكل. احنا عندنا 2 joints of these اللي هو عندنا الرايت واللفت. الرايت عند upper edge of right sternoclavicular joint هذا الترانك البريكيوسيفاليك ترانك رح يتفرع ل 2 branches right common carotid artery والرايت subclavian artery. ليش سمينا right common carotid artery؟ من اسمها انه common carotid artery لانه بعدين رح يرد يتفرع لنا ل internal و external carotid artery. والرايت سبكليفيان ارتري ليش سميناها هيك؟ لانه بيمر تحت الكلافيكل عشان هيك سميناه رايت سبكليفيان ارتري. هلا هدول الارتريز بيغذونا الرايت سايد اوف ذا هيد اند نيك والرايت ابر لمب. الرايت كومن كاروتيد ارتري هو اللي رح يغذي لنا الرايت سايد من الهيد والنك. والرايت ابر لمب مين بده يغذيه؟ اللي هو السبكليفيان ارتري. هلا بيضل عندنا 2 branches من الارش اوف artery. تاني واحد اللي هو بعد البريكيوسيفاليك ترانك اسمه ايش؟
left common carotid artery. هلا احنا بما انه عندنا right right common carotid artery و right subclavian artery، معناته احنا كمان بيغذوا لنا هدول الهيد والنك وال الرايت upper limb، معناته احنا بحاجة لزيهم لحتى يغذوا لنا اللفت سايد. فعشان هيك الثاني تفرع من الارش اللي هو بسموه left common carotid artery، وهذا رح يغذي لنا شو؟ رح يغذي لنا ال left side of the head and neck. هلا هذا البرانش اللي هو ال left common carotid artery مباشرة it arises from the arch immediately to the left and slightly posterior للبريكيوسيفاليك ترانك. عندنا البريكيوسيفاليك ترانك هو بيجي شماله وبيجي شوية لورا، إشي بسيط، and ascends through the superior mediastinum along the left of the trachea، وبيطلع للسuperior mediastinum أوكي للleft side of the trachea، بيكون على اليسار للتراكيا. وحكينا إنه هو بيغذي لنا left side of the head and neck. ثالث تفرع اللي هو left subclavian artery، واللي هو حيغذي لنا مين؟ رح يغذي لنا left upper limb. هلا هذا التفرع الثالث it arises from the arch of aorta immediately of the left of and slightly posterior to لمين؟ left common carotid artery and ascends برضو through the superior mediastinum along the left side of the trachea. هلا نيجي على descending thoracic aorta. The descending thoracic aorta lies in the posterior mediastinum. بيكون وين موجود؟ posterior mediastinum and begins as a continuation of the arch، يعني هو مش واحد تاني، هو نفسه، لكن لما صار بهاي المنطقة أطلقنا عليه اسم descending thoracic aorta. أوكي هلا هو بيكون on the left side of the lower border of the fourth thoracic vertebra opposite the sternal angle. يعني متى بنبلش نسميه descending thoracic aorta؟ عند level of the lower border of the fourth thoracic vertebra اللي هي opposite the sternal angle. وبعدين لأنه اسمه descending معناته رح يضله نازل it runs downward in the posterior mediastinum including posterior mediastinum. بعدين بيصير عنا ايش؟ forward and medially، بيصير يمشي forward and medially لحد ما يوصل للانتيريور surface of vertebral column. يعني نشوف بهاي الصورة هون هذا هو هذا الابدومينال ايورتا، لكن فوق بالثوراسيك نفس الشيء بيكون نازل، بيضل يمشي لقدام ولميديالي للنص، بيضل ينزل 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 لحد ما يصير على الانتيريور سيرفيس للفرتبرال كولوم. هلا بيقولك على مستوى بيقول على انه مستوى ال 12 the 12 thoracic vertebra، على هذا المستوى رح يعبر مين؟ الديافرام من خلال aortic opening. نتذكر احنا انه الديافرام it has 3 openings، عندنا الكيفل opening، الاسوفاجيال opening، والايورتيك opening اللي هو بيكون على مستوى T12 vertebra، وبيمرق لنا descending aorta من خلاله in the midline to become continuous with the abdominal aorta. بمجرد ما انها عبرت من عند الديافرام بطل اسمها descending thoracic aorta، صار اسمها abdominal aorta. هلا the branches of descending thoracic aorta. هلا throughout its course the descending thoracic aorta gives off a number of branches. من خلال ما هو ماشي هذا thoracic aorta رح يعطينا عدة تفرعات. هلا من هاي التفرعات عندنا posterior intercostal artery. هلا intercostal arteries احنا عندنا 11. اوكي هذا posterior intercostal artery حيغذي لنا lower 9 9
رح يغذي لنا ال lower 9 intercostal spaces on each side على الجهتين. فإذا ال posterior intercostal artery رح يغذي لنا ال lower 9 intercostal spaces on each side. هلا intercostal اللي هو يعني إنهم between two ribs، بهاي المنطقة رح يغذي لنا إياها. بعدين عندنا كمان تفرع اللي هو بسموه subcostal artery. طب ليش سميناه subcostal artery؟ لأنه رح يجي تحت الرب رقم 12. هلا الرب رقم between two ribs بنسميه intercostal. طب رقم 12 ما في إشي بعدها، معناته ما رح نقدر نسميه intercostal، بنسميه subcostal. sub يعني under، يعني تحت الكوستال. subcostal artery رح يغذي لنا إياها on each side، رح يطلع on each side that enter the abdominal wall. بمجرد ما دخلت الابدومينال وول رح يعطي هدول التفرعين. هلا بضل عندنا كمان مين؟ البريكارديال، الإسوفاجيال، الميدياستاينال والبرونكيال arteries. هدول هم عبارة عن small branches that are distributed to these structures. زي ما هون بنشوف بالصورة في عنا هيا descending thoracic aorta. في هدول اللي طالعين هون، هدول هم عبارة عن posterior intercostal artery. اوكي. هلا في عنا هون هذا الإسوفاجس، هذا اللي هو الإسوفاجس، هذا اللي هون. بالتالي البرانش اللي حيكون جاي عليه معناته اسمه esophageal branches. وعندنا هدول الميدياستاينال برانشز، هدول الصغار. وفي عندنا هون الليفت برونكيال ارتري، الليفت برونكيال ارتري اللي هم هي هون عندنا التراكيا وهون عندنا البرونكاي، فهم بيغذوا لنا البرونكيال ارتري. البرونكاي عندنا الليفت وعندنا الرايت برونكيال ارتري. وهيك بنكون غطينا هذا الجزء البسيط، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.